ما في خلع، ما في خلع، ما حدا رح يدعمك. بدعمك. يسعد قلبك والله. عرفتي كيف؟ ما في خلع، ما حدا رح يدعمك. ناس بتحب الاحترام، وناس ناس بتبزق على الام اللي جابته. لك يا بنت الحلال، ما في واحد تك بالتيك توك يسعد البطن اللي حمله. لك انت جاي تضحك علي، انت جاي تضحك علي. لك ازر ازر وينقل لي يلعن عن البطن اللي حملك. انا بدي لحظة لحظة ويلعن شكل اهلك وعلى هالتربايه يا قليل التربايه. لك هذا هذا بيحكي هيك بيعملها بالخير وتمدحني. لك اسمعيني شوي، خليني احكي لك. خليني انت بالظاهر، انت بالظاهر لحظة، من بعد 2015، من بعد 2005، من هلا المانيا دائما كانت رقم قديش؟ بحث في كلمة. هلا بدي احكي ولا ما بدي احكي؟ خليني افهمك شغله صغيرة. احكي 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 شو. نحن قبل 2015 ماشي، المانيا كانت رقم 91، 91 ببحث عن كلمة بورنو في انترنت، ماشي؟ بعد 2015 بس بعد ما جيت انا وانت و و والى اخره، المانيا صارت رقم قديش؟ صارت رقم 17، ماشي؟ طول عمرها المانيا 90، 100، 110 بالرقم تسلسلي للدول باحثين عن البورنو. بعد 2015 نحن مو كترنا هون، نحن جحيش جينا من الشرق الاوسط، إيه ما عندنا هيك غير هيك، يعني الشعب تافه. هو بالظاهر بيقول لك هلا قال له انا صايم، انا ما بعرف شو، انا منيح، انا محترم، بس كله فلتان. الطريق اللي بيحبه ما في، ما في. قلبكم يا رب. كل واحد بيروح على الطريق اللي بيحبه. والرب اللي خلق. مو طريق الخلع والملع، من يوم يومي هيك وراح اضل هيك وما راح اتغير. يعني المصاري بتروح بتجي، بس الكرامة ما بتروح بتجي، حطها براسك على فكرة، ماشي؟ والمسبات اللي رح تتسبى ورح انا ضد كلمة انه وحده، لحظة لحظة، انا ضد كلمة انه وحده. وتقول اسمعيني شوي عن جد شو اسمه مسبيت ها؟ انا مسؤول عن كلامي. شوفي سجلوا هالمقطع الشباب بعد اذنكم، اللي سجل المقطع يكتب لي رقم 5 مشان احكي وانشروه. انا مني وعن نفسي بعتبر كل وحده بتفتح هون بس على التيك توك او على اي برنامج كان، امراة كانت او بنت، انا ما بحسها انه وحده كاملة. عرفتي كيف؟ يعني وحده بشوفها وحده مو منيحة صراحة. مو انا بس، كل الدنيا، يعني كل واحد عنده عقل شوي. الرجل هيك بفكر، الرجل الشرقي هيك بفكر، وما فيك تغير التفكير من كلمتين. والله انا منيح، انا كذا، انا كذا، ما في حدا منيح. كل وحده بتفتح بس هي راحت خلص، ماشي. والله شو في عالم كثير الحمد لله، في عالم كثير محترمات وبيفتحوا بس عادي. ما في، ما في، لا لا لا، ما في. هلا شوفي لك يا بنت الحلال، ما في شيء طبيعي. شلون يعني انت فتحتي بس؟ هلا اجي انا زدت لك 10000، ماشي؟ بعد شوي بحكي معك على الخاص وباخذك على الجنب. شو مفكرة انت؟ ها؟ انا ما عندي هذا الشيء، انا ما عندي هذا الشيء. لا تقولي ما عندي هذا الشيء، خليني جرب. بتراهنيني على 1000 يورو، ماشي؟ وخلال 5 ايام اعطيني مالي 5 ايام، مو بلا اسم رح اجي، رح اجيب اسم ثاني. وفي بنات، شوفي شو عنا، شوفي شوفي بنات عنا، شوفي كلهم هيك بيحكوا، انا هيك انا هيك انا هيك، والله ب 2000 نقطة، ب 2500 نقطة، ب 3000 نقطة اخذتها على الجنب. كلهم هيك سويت معهم. في عندي، شوفي حكي بيني وبينك، في عندي اكثر من 800، شو 800؟ 1800 فيديو، ماشي؟ اللي ياخذهم على الجنب. ما تشوفيني هيك، ما تحكي هيك، انت ما تقولي ولا شيء. كل النساء لا فرق بينهم عندما تطفئ الانوار. لا يا جماعة حاج، لا يوجد فرق بين النساء عندما يطفأ الانوار. لا كرامة وشرف شيء، تيك توك شيء ثاني، ما دخلهم بعض، هدول ما دخلهم بعض يا بنت الحلال. لا حدا يضحك عليكي. انا والله منيحة، ايه انا بروح على الديسكو بس انا كثير منيح والله، بروح لهنيك بس ما بشرب. انا بروح على الديسكو بس بالديسكو ما بشرب. انا منيح. انا بروح على الديسكو بس بالديسكو ما بشرب، الله وكيلك. انا منيح، صفيت منيح. ها؟ انت جبت خلطت هابان وصابان، ما بعرف مين. انا خسرانة. تحياتي شيرزاد، حذرك شيرزاد تيش سدي خواهش تولي چاك ترسك قبل الناس دي چاك يزيد چاك. ما نفذت حكم، ما نفذت حكم. اي حكم؟ اول حكم اللي قبل شو اي حكم؟ جبنا 1300، لسه الزلمة عم بيقول ما نفذت حكم. مو قلت لي ما في حكم؟ لا في حكم، شلون ما في؟ ما في، ما في حكم. قلت لك ارقصي، ما رقصتي. ارقصي كمان، قال لك ارقصي. اعوذ بالله. لك خيو لا ترقصي، انت اعملي حالك عم ترقصي هيك. عقل لا قبل كان في حكم، قبل ايه كان في جولة. ايه على قبل ايه كان في حكم. لا ما نفذتي نفسي. الله يرضى عليكي، الله يرضى عليكي. غير هذا الحكي ما في. قولي هلا ثلاث أحكام أصلا. أحبك كم أتمنى أن أضمك إلى كنفي. ايه حسبي الله ونعم الوكيل يا جماعة. هدي حناش. ايه هذا حناش. مين هذا حناش؟ ما شفته انا والله. عندي جماعة دراويش والله. ماشي عندي 300 واحد، 380 واحد، 200 منهم ما عنده حق دخول. بأكد لك على هالشيء، تركيا ما عنده حق دخول. بس هيك بده يطق يطج يهج هيك صار. حيش ما بيسمعوا كلامي، لو يسمعوا كلامي كل واحد بعطيه بالشارع 1000 يا دولار. جماعة شوفي، حنشوف هلا هذا قال بده يعطيني من غير حساب 10000 مثلا، بده يحكي معي على جنب على الخاص. الخاص للخاص. لك لحظة، أنا لو بدي جربك هلا حكيت معك هيك ما عاد أنت فيكي تعملي شيء، بدك فترة. بس إذا بتراهنيني رهن، ماشي ماشي، بشوفي شو تمام بسوي. ماشي، أنا لازم سكر. تمام عن جد المرة الجاية بدنا حكم نسكر. حكم حكم نفسي حكم خيو، ما بصير المرة ما الجاي، المرة بصير. الجاي هلا ما بقدر والله، لا ما لا بقدر. جاي تضحك علي انت. لا مرة يا جاي أخي ما المرة بصير، الجاي ما بالدين بقدر ما بصير. هلا. كل شيء بصير بالدين، بس حكم بالتيك توك بالدين ما بصير. الله يرضى عليك، تأجيل ما في. شو رايح على عسكرية أعطيني انت ثلاث مأجلة؟ أحكام، أعطيني ثلاث أعطيك أحكام. واحد ترقصي، والثاني تغني، بس يكون اسمي موجود بالغنية. حاولي تألفي هيك بالدقيقة واحدة غني 3 دقائق. واحدة شو تسوي؟ والله ما بعرف خيو، انت حلوة ما بنصغى فيك. شو نحكمها حكمة ولد خيو؟ ابو جول حكيك صح مزبوط 100 على 100. والله انا شو مفكر انت؟ مفكرني عم بكذب يعني؟ من طول السمع عم بحكي، انا صار لي 5 سنين عم بحكي على بسوت والله ومحمد. خلصني بقى. ايه خلصني. ايه حتى نفتي حكم، نفتي اللي بدك اياه. تاكل بصل، لا مو هغني بصل، تاكل وشو الثاني؟ تاكلي قرصين توم، قرصين توم. Oh my God. خيو طيب ارقصي ارقصي ما بدك، غني ما بدك، انا ما بصغى بوجهك الحلو انا. طيب شو بدي غني؟ غني اي غنية على اسمي يكون موجود فيها، طيب بص هيك يا عمري. موال حزين. طيب ماشي. ها؟ قولي أحبك كي لا لا تزيد تغني وتغني وتغني. وسامتي. هلا انا مو بنت هيك تغني، هيك تغني. انا مو بنت، غني انه انا رجال، مش بصير هيك. طب شو يا سويتيني غنية؟ اعطونا انثى. اعطونا غنية يا جماعة، اعطونا غنية. اعطينا غنية حلوة هيك يكون فيها رومانسية، romantic romantic. ورني انا ورني romantic. ورني لي ورني ورني ورني. ايه هاي حلوة. ورني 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 ورن كفتان بخون. ورني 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 بقربان وچاوي خاسرون دو تبر خوش. غني ورني. وطني. هاني شاكر بابا ثاني بابا. تتغزل فيك، خليها تتغزل فيك دقيقتين. لا ما بصير. امبلا ايه تمام لا. ماشي. ايه تغزلي فيني، يلا يلا تغزلي. ماشي. لك يقبرني قلبي، ايش لحظة شوي طول يا جماعة، اي لسان الغزل بالعربي، طولوا بالكم. ايه ايه طول يلا. انت انا البندورة الحمراء مزروعة. طب تعال نفتح جولة، هي الجولة الأخيرة. يلا هاي الجولة الأخيرة، واحد بده يدعمك ما ماشي. ايه يا جماعة هالمرة بدي تخسروني، بدي أزعل كثير، بدي أزعل جامد شباب جدا يعني. وصلونا أنا 1000، الله هلا يرضى عليكم، تخيل لحظة، هي شوارب. آخر جولة. نعدل دقيقتين يلا. يلا. عيون، يقبرني هالشوارب اللي وقف عليهم النسر. ويا لقلبي شو هالصلاة هي. شو تخيل قلبك مو يا جماعة الخير، الله نقلوني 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 نسيانة. ما تخسرونا، ما تخسرونا هاي الجولة. إيه لا وين ما انت غزلتي كلمتين قلتي باقي من 150 ايه انت ثانية. قبلني هالشوارب اللي وقف عليهم النسر، دخيل قلبك شو يا لقلبي انا، شو هالجمال، شو هالطول اللي مثل عرق الفول، دخيل هالكرش، دخيل هالصلعة. ايه ايه غيره. شو هيك؟ يعني ما شفتي فيني غير شعري بالصلعة، هذا شو اسمه اصلع، يعني عم تهينيني على اساس. فإن الصلعة مرض خبيث. بالعكس. سئل الحكيم: اسمعي يا فتاة جميلة، أقول لك كلمتان سجليهم بقلبك من الألم والجليد. يعني سئل الحكيم: لماذا الصلعة لا يصيب الرؤوس النساء؟ فقيل له: إن الصلع مرض خبيث لا يصيب الرؤوس الفارغة يا جميلتي. يعني نحن رؤوسنا فارغة. والله أنا ما قلت شو، هذا فنان قال هيك، هذا والله حكيم ما فوق هيك. بتأثر، أقسم بالله ما حكمة بتأثر. هي، يسعد قلبك، هي يسعد حكمة، ربك. حكمة رجال هي. شو أنا دخيلنا قلت؟ عليك. ايه يعني هلا إيه. نحن النساء عقولنا فارغة، يعني احنا ما بنفكر لا لا، اصلا. هيك نحن قالوا، أنا شو بنتأثر، بعرف نحن لك مثل حكماء نجيبكم قالوا إيه. ونجيب لكم قيس، الجلطة قيس ونجيب أبو لكم ليلى نجيب قال هيك. لكم قيس، ما قيس بتفكروا بتعرفي طبعا. امرئ القيس قال هالكلام، مو أنا. امرئ القيس هو اللي قايل هالكلام، مو أنا. ماشي، هي كانت موجودة ل 74 بمدارس دراسية في سوريا. أنا شو رديت بك؟ عليه. هاي اتحاد النسائي يا شو جماعة هالوقت؟ 120 نقطة، oh my God، 120 نقطة double لحدا. اتحاد النسائي هذا قال حقوق 120 نقطة النساء، بسرعة، شيلوا لنا بصير double. هالجملة. امرئ القيس قال، مو أنا. 120 نقطة. لك شو مفكر؟ 1000 شباب باستونا 1000، 120 نقطة، 120 نقطة. شيرزاد، حمودة، حسو، محو، ولك 120 نقطة يا غبي، 120 نقطة، أبوس روحك يا جحش، 120 نقطة. خسرتونا. ما في، مو خسرتونا، فضحونا فضح، فضيحة بجلاجل. ما كملتي، كملي دقيقتين. لحظة شوي، المهم كنا عم نحكي على الصلعة وهيك. أنا لازم أسكر والله العظيم هلا بعد هاي الجولة، عندي شو اسمه. إيه خلص، بس شو أعمل تغزلي يعني؟ فيني هيك بدي أحكي لتخلص يعني. الجو. شو بدك تحكي؟ كم أحبك ليلى، والله شو بدي أتغزل يا جماعة الخير، أنا كثير صعبة. أشتاق بدي إليك أحبك صباحا. شوية. أبو جور 400 شغل زيكتو 1200 شباب ایکو پیچه که شوشه زونی از و هر کسی رقم 8 روز که دیگه ببنا حمومی دل حتی 3 ثانیه ایکو 25 را پیچه نکه از يا و ربي هر يا کسی ربي ما 6 روزی تحرمنا که الجولة. دیگه ببنا حمومی. ها یعنی که ببن رکن پیچه کن. يلا لا والله العظيم خدای وانا تو مش بالكري لو شش وحشت يوزي كده ليك ده عم خوش عم كيف عم حمومي تسب ده متابعينك في وعم بافي يدعموك وين ماسكي أكتر. بيجنك. يا ربي إن شاء الله ما تخسرونا. هذا شرفي بوفي تانا بكوري قحبوك وتواتي نكوني بومي بيجكي بومي كوي كي خويا كوري شرموت شرفي بوفي تانا ومن كي تشوف كي بيجكي كي أنا كاس ما دي بفهم تانا على تخش فكرة، كي تانا يعني بالنسبة لي كوري عادي. قحبوك ولا بومي سكتر ما ولا حفص زو بوفي تانا ما ولا نكوري بيجكي تا شو شي بيجكي كي كاس تخش كي تانا. ها كوش ما حد ناكل بومي كوي كي خويا هاي جواد غل جواد. ها سب. لو چرا گامور غل گامور لو زوري قعبيش بس دركا بكون أنا بيجي فهمت ناكل. تنة بس يعني، فهمت تنة أكتر شيء. هي هي اهم كلمة، اهم نقطة انت فهمتيها، الباقي خليها على جنب. شو بدك فيه؟ شو بس بدك دركا فيه؟ يا زوري كنتوش بس دركا كون بيجي ناكل بريوا بيجي ناكل. ما عم يكبسوا، لأنه ما عم يكبسوا. لو عندي 300 شخص جحيش ولد جحيش اللي ما كبس على الشاشة، لو يكبسوا على الشاشة بتعرفي 400 شخص، إذا بيكبسوا على الشاشة طيب 1600 نقطة، 1200 نقطة، بس ما بيكبسوا. يلا ولد الحمير اللي ما بعرف ليش عادي. عم ما بيكبسوا. يلا نطلع إن شاء الله جولة تانية. ما سلامات. نفذتي حكم، ما نفذتي حكم، ماشي خلص الي حكم عندك، عشان سجل هيك عندك. ماشي 1. يلا 1-0 دخيل واحد أنا ولك لا لك دخيل كل النسوان تيك توك بكل مكان. شو حلوة وكله كلام، ايش تقلك وين الزمان؟ هات لنشوف ايش عندك. okay كان رح أفكر أنا. تشاو تشاو. شاو شاو حبيبي، لك عروسي قلبي بعمل لك يا مداس يا ست الناس. أحبك حب بلا إحساس. راحت الحلوة يا ناس.